Fair Play. رجعنا لكم من جديد في Fair Play، مواصلين نحكيو basket. اليوم الى حد الان نستقبلوا ضيفنا الثاني، اللاعب الدولي مروان مراد المبروك، سامحني، موجود معنا بالتليفون. مراد، اهلا بك. اهلا بك، مرحبا سلام، شحوالك؟ شنو الامور خويا؟ شحوالك انت؟ الحمد لله لاباس، مرحبا بك ومرحبا بكل المستمعين. عايشك. donc مراد، البارح ظهر لي تفاجئنا شويه، امضيت عقد، ظهر لي bon قلت لي بعد حتى نهاية الموسم مع الزهره. احكي لي شوية كيفاش جات الفكره، نعرفوا الزهرة فريق الام. صحيح، الزهرة فريق الام، الزهرة اللي تعلمت فيه ال basket من عمري 6 سنين، مشيت نلعب من عمري 6 سنين في الزهره. خرجت كان en 2012، donc عديت عوام باهيه في الزهرة الحقيقه. bon، السنة بعد اللي صار وبعد ما فات ال championnat في فرنسا وقفت وكل شيء، donc ils ont annoncé une saison blanche. Donc le seul pays plutôt اللي كمل ال saison تاعو presque هو تونس. فهمني، donc ما عنديش المعلومة انا، في العالم الكل كان تونس كملنا معناها. والله ما في باليش اللي فما بلاد اخرى في العالم كملت ال championnat نتاعها. la majorité حاجة باهيه والله، حاجة باهيه. يا اما ils ont déclaré une saison blanche. فهمتك، اي. و la majorité surtout في l'Europe، اكثريتهم ils ont déclaré saison blanche والا وقفوا ال championnat وين هي والاولاني هو اللي champion، والا ils ont reporté pour le 1 سبتمبر. mais ما فما الحقيقة في كره السلة ما فماش équipe كملت. الى حد الان. ال championnat لحد الان. ما رجعنا كان نحن. équipe كملت ال championnat. حتى في الكره الكل كان ال basket الى حد الان رجعت تو. exactement. donc ال période هذايا قعدت، donc قعدت نترينا كي الناس الكل وكل شيء، و puisque ولد الزهرة donc bien sûr في الصيف ككل صيف زاده في ال période الراحة ولا حاجة نترينا في الزهره. donc رجعت نترينا معاهم وقالوا لي pourquoi pas تكمل معنا. هو الحقيقة الحديث بدا على ال saison نتاع العام الجاي avec القدوم نتاع الرئيس الجديد فتحي بن حسن ومع ال staff الجديد وكل شيء، عاملين projet كبير الزهره و il y a beaucoup de changements الحقيقه. donc on a commencé à parler على ال saison الجاية. فهمني، donc entre-temps قاعد نترينا معاهم وال saison مازالت ما وفاتش، puisque مازال لهم 4 ماتش باش خاطر في ال division 2 هما، donc باش يطلعوا كل شيء. قالوا لي pourquoi pas تكمل معنا، ما عندي حتى inconvénient puisque je suis libre de tout engagement، ما فماش علاش. فسخت انت فرنسا مراد ولا كيفاش؟ معناتها فرصة باش نعاون جمعيتي على الاسلام، donc voilà، معناتها جات سهلة disons باش نكمل معاهم les quatre matchs هذوما، وفرصه باش نعاون جمعيتي و c'est le moins que je puisse faire. مش سهل مراد، لاعب دولي، لاعب في قيمتك، انت تلعب في فرنسا، كنت معناتها تقبل باش تلعب في ال division 2 في تونس، مع الاعتراف بالجميل اكثر منه نتصور حاجة اخرى ولا لا؟ فما رهان، فما défi حاطه. والله sincèrement تنجم تقول اعتراف بالجميل اكثر منه اي حاجه، خاطر تنجم حتى تسال المسؤولين وكل شيء، معناتها ce n'est ni financier ni حتى شيء، معناتها فهمني، c'était juste طلبوا مني كلامي، قال علاش ما تكملش معنا، او كما قلت لك راهو négociation بدات من الاول à la base pour la saison prochaine، ماهوش نحكيو على ال saison هذايا. و puisque نترينا مع الاولاد ولا تو ça fait presque un mois ولا اكثر نترينا مع الاولاد وكل شيء، pourquoi pas باش نكمل معاهم quatre matchs ولا حاجة اللي قعدوا، مني نعاون، مني نقعد en compétition، معناتها comme si gagnant gagnant. فهمتك. انا هكا نقعد en compétition ومني نعاون جمعيتي و voilà، donc وتفاهمنا هكاك. وفما مقابل مالي ولا لا؟ contrat parce que c'est obligatoire، فهمني، و pour la jusqu'à la fin de saison، وعام الجاي حديث اخر ان شاء الله. فما مقابل مالي باهي ولا لا، ولا شوي شوي؟ لا والله كان تشوف ال contrat فيه 1 دينار. رمزي معناه. لا رمزي بكل، معناتها juste ما انا قلت لك c'est معناتها gagnant gagnant. فهمتك، اي فهمت. côté financier معناتها نجم نقولوا معناتها un compromis صار، مني انا باش نقعد en compétition ومني باش نعاون جمعيتي وكهو، معناتها لا في حتى مقابل مالي. باهي، انا مراد عندي معلومات، انت يقول لي صحيحه ولا غلطه. الزهرة قاعدة تحضر ال dream team العام الجاي. انا نقول لك، انت كلموك، انت اكدت، انت قلت العام الجاي. انا عندي معلومات، كلموا حتى زياد الشنوفي، كلموا حمودي، يحبوا يعملوا équipe العام الجاي. déjà فما الفلوس متوفره، نجموا نشوفوك بقميص الزهرة العام الجاي. بقدرة ربي، علاش ليه؟ اي خاطر هذاك علاش قلت لك انا نعرف حتى المقابل. قلت راهو اول ما بدينا négocier على عام جاي. اي نعرف حتى l'offre مراد، عندي معلومات انا قداش كان تحب نقول، كان تحب ما نقولش، offre باهي شويه، باهي بقدا معناها ليك انت. والله ايش باش نقول لك، نجم يكون كلامك صحيح، كلامك غلط، ما نعرفش، mais ما نتصورش اللي انا فما information dans ce sens خرجت، والله اعلم. peut-être انت خويا عندك في عارفك، mais الحقيقة le projet sportif اللي موجود، النية موجوده، ومن بعد توا كل شيء على الورق، مازال ما فما حتى شيء concret. ال championnat مازالت ما فاتش، ما نجموا نحكيو على حاجة concret كان ما توفاش ال saison تاع. صحيح، ان شاء الله خويا. الزهر les joueurs اللي حكيت عليهم ولا حاجه، فهمني، راهو اي équipe تنوي باش تعمل équipe عام الجاي لازمها تبدا على بكري. معناتها c'est tout à fait normal باش يكلموا joueur ات وباش يشوفوا، باش يسالوا شكون disponible، شكون ماهوش disponible، شكون fin de contrat، شكون ماهوش fin de contrat. donc هذوما c'est حاجات روتينيه معناتها يصيروا في الجمعيات الكل، فهمني. كيما قلت، c'est vrai، investissement كبير عامله الزهره، مشروع كبير، وربي يسهل. هذاك شنو نقول لك، اللي فيه خير. ان شاء الله، هذا يتمناوه الزهره، الظاهرة اللي من قلاع كره السلة في تونس، نتمناو نشوفوها في بلاصتها الطبيعيه، خاطر مش بلاصتها هذه division 2. على كل مراد، انت تجربتك في فرنسا وتوقفت وفات، كيفاش؟ والله شطر، كيما نجم نقولوا وقفت شطر، خاطر انا ال saison اللي فاتت صححت un contrat 1+1. donc بعد malheureusement هالبلبزه اللي صارت وواحدة كل شيء في العالم اجمع، donc tous les contrats ont été suspendus والناس الكل وقفت، والحقيقة ما فماش visibilité كبيرة par rapport العام الجاي vis-à-vis من que ce soit من les étrangers ولا من احنا les Cotonou اللي نسميه ولا حاجه، خاطر les par exemple les budgets في فرنسا طاحوا برشا. فهمت. فهمني، donc الحقيقة مازال rien مازال ماهوش واضح، فما حتى شيء واضح. donc d'ici 2 semaines maximum normalement كل شيء واضح. نشوفوا معناتها فما des contacts، فما des offres وكل شيء، mais مازال ما حتى شيء ما هو واضح بالنسبة لفرنسا ولا رجوع للبطولة خارج تونس. انت ما نقولوش وين، خارج تونس. انت كيفاش تقيمها مراد التجربة في فرنسا قبل ما توقف الكورونا؟ والله c'était الحقيقة on a fait une saison pleine، معناتها une saison باهية. la seule équipe اللي توجنا ب titre في فرنسا، معناتها في ال division تاعنا في ال Pro B، Nantes. On est qualifié pour les playoffs, tous les objectifs ont été remplis. Malheureusement, tout juste avant le playoff, donc وقفت, mais الحقيقة on a fait de bons résultats, une saison très très belle الحقيقة. عديت des matchs باهيين sur le plan statistique, que ce soit sur le plan statistique ou sur le plan temps de jeu. Les 3 points كالعادة، les 3 points كالعادة. الحمد لله، خير شوية من قبل. اي normalement هذا مراد كرة مفشوشة وكرة منفوخة وترسوم عوج. هذا مراد يجيب لك حاجات اخرين ما خير normalement ولا؟ si ما قلت لك la situation راهو ما partout ماهيش كالعاده. راهو معناتها راهو اللي صار ça va influencer la saison prochaine. Les budgets minimum راهو طاحوا entre 20 و 30% تاع les clubs الكل. donc معناتها صغيرة حساباته يشوفوا اموره وكل شيء. ما عادش نسمع فيك بالباهي مراد، apparemment réseau، ما فماش réseau البلاصة اللي انت فيها. تسمع فيا؟ اي، عاود لي قلت لي، تو نسمع فيك بالباهي. قلت لك. لا، تو ما عادش بالباهي، apparemment قاعد تتحرك ولا حاجة هكا. في الدار، تسمع فيا؟ توا ça va، اي. قلت لك les budgets في l'Europe راهم تاعهم معناتها entre 20 et 30% à 30%. Donc le plan financier الحقيقة. كيما نقولوها ضعضعت شويه، فهمني؟ فهمتك. donc كيما قلت لك، les contacts موجودين، les offres فما، mais ça reste مازال rien n'est sûr pour le moment. On temporise شويه، مازال بكري. de toute façon d'ici بقدرة ربي la fin du mois ولا dans 2 semaines maximum، بقدرة ربي يوضح شيء. ان شاء الله، يعطيك الصحة. عايشك. شكرا ليك مراد المبروك. يعيشك يا سلام، merci beaucoup. وبالتوفيق ليك ان شاء الله في تجربتك الساعة مع الزهرة، وبعد نشوفوا ان شاء الله فيما خير، نشوفوك اللاعب الدولي التونسي. ربي يفضلك، يعيشك، merci beaucoup. مراد المبروك.